أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأعطنا ما تحب، واجعله لنا قوة فيما تحب، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأعطنا ما تحب، واجعله لنا قوة فيما تحب، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعد
وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا وبك عمن سواك غنى وتعففا اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه اللهم صل على محمد وآل محمد وأعطنا ما تحب واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين بسم الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا وبك عمن سواك غنى وتعففا اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه اللهم صل على محمد وآل محمد وأعطنا ما تحب واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين بسم الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا وبك عمن سواك غنى وتعففا اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال
ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأعطنا ما تحب، واجعله لنا قوة فيما تحب، يا أرحم الراحمين. بسم الله وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأعطنا ما تحب، واجعله لنا قوة فيما تحب، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك، وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأعطنا ما تحب، واجعله لنا قوة فيما تحب، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد،
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد وأعطنا ما تحب واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد وأعطنا ما تحب واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك،
وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد وأعطنا ما تحب واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد وأعطنا ما تحب واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد وأعطنا ما تحب
واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. اللهم افتح لنا خزائن رحمتك وهب لنا اللهم رحمة لا تعذبنا بعدها في الدنيا والآخرة، وارزقنا من فضلك الواسع رزقا حلالا طيبا، ولا تحوجنا ولا تفقرنا إلى أحد سواك، وزدنا بذلك شكرا وإليك فقرا وفاقا، وبك عمن سواك غنى وتعففا. اللهم وسع علينا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك أن تزوي وجهك عنا في حال ونحن نرغب إليك فيه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأعطنا ما تحب، واجعله لنا قوة فيما تحب يا أرحم الراحمين.